الأول، هل يجوز للإمام عدم قراءة البسملة في سورة الفاتحة؟ السؤال الثاني، هل في الطواف الكعبة إذا في أثناء الطواف حصل حدث هل يرجع الإنسان للوضوء مرة أخرى؟ وهل يبدأ الطواف من الأول ولا يكمل عدد الطواف بالنسبة الحدث؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، تسأل هل يجوز للإمام أن يترك البسملة بسم الله الرحمن الرحيم أثناء القراءة في الصلاة؟ هذه المسألة من المسائل المختلف فيها بين العلماء، والأمر فيه سعة، فإن شاء ترك وإن شاء قرأ، وإن شاء قرأ في سره، والأظهر أنه يقرأ سواء في سره أو يجهر بها. أما الأدلة على ذلك فمنها ما يلي: يرى الإمام الشافعي رحمه الله والمذهب الشافعي عموما فيما علمت إلا أشياء يسيرة إلا أفراد، أن قراءة البسملة تلزم، لأن الله قال: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. وفسر الرسول عليه الصلاة والسلام 7 المثاني بفاتحة الكتاب. قال الشافعية: ولا تكمل 7 إلا إذا اعتبرنا البسملة آية منها. هذا الاستدلال الأول للشافعية. والاستدلال الثاني هو أن واصف صلاة رسول الله قال: كانت قراءته مدا، يمد بسم الله ويمد الرحمن ويمد الرحيم، فهذا المد لا يظهر إلا إذا سمع. ثالثا، استدلوا ببعض الآثار أن معاوية رضي الله عنه أتى المدينة فلم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم، فقال له أهلها: يا ابن أبي سفيان، أين بسم الله الرحمن الرحيم؟ فهذه بعض الاستدلالات لهم على ذلك. وقال قائلهم أيضا ثبت في صحيح مسلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج يخبر أصحابه بالخير الكثير الذي أعطاه الله إياه، فقرأ عليهم بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر. فهذه حجج العلماء القائلين بقراءة بسم الله الرحمن الرحيم، بل والإلزام بذلك. ذهب آخرون من أهل العلم إلى أن بسم الله الرحمن الرحيم لا تقرأ في الفاتحة، وهذا اتجاه للمالكية. ومن أدلتهم على ذلك حديث أنس بن مالك رضي الله عنه: صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان، فكانوا يفتتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين. الإمام الشافعي أجاب على ذلك بما حاصله أن قول أنس رضي الله عنه يفتتحون القراءة بالحمد أي بالصورة التي فيها الحمد لله رب العالمين، ليس المعنى إسقاط البسملة. قالوا هذا كما قال إن النبي صلى في العشاء بإذا السماء انشقت، أو صلى في العشاء فلا أقسم بالخنس، يعني الصورة التي فيها لا أقسم بالخنس. لكن قد وردت زيادة قد تخبر على هذا الرأي لزم بيانها، وهي زيادة في حديث أنس عند مسلم: كانوا يفتتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد التحرير الحديثي الدقيق تبين لنا أن لفظة لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم شاذة لا تثبت، إنما زادها الراوي أحد الرواة بناء على فهمه. فهذا الدليل الأول لمن قال إننا لا نقرأ البسملة. استدلوا أيضا، ومعذرة للإسهاب في الجواب هنا لأنها مسألة تهم عموم أهل الإسلام،
استدلوا كذلك بأن أول ما نزل على رسول الله اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال اقرأ باسم ربك الذي خلق، ولم تذكر البسملة. هذا دليل ثاني أجاب عليه الأولون بأن كلمة اقرأ باسم ربك أمر، أن تقرأ مستفتحا باسم ربك، هكذا قالوا إنك نستفتح باسم ربك، فهذا يؤيدهم يؤيد الفريق الآخر. والدليل الثالث حديث قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، إذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي، إذا قال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي. قالوا لم تذكر البسملة والله أعلم. أجاب الآخرون بعدم صراحة ذلك في الباب. المسألة لا تخلو من خلاف، وبأي الرأيين أخذت لا جناح عليك. السؤال الثاني للأخت: إذا كانت تطوف وأحدثت خرج منها ريح ماذا تصنع؟ هنا رأي جمهور العلماء، ومعنى الجمهور أكثر العلماء، أن الوضوء نقد، وأن الطواف يلزمه وضوء، فتخرج تتوضأ وترجع تكمل من المكان الذي انتهت إليه. إذا كانت قطعت 3 أشواط تكمل من مكان 3 أشواط 4 أشواط المتبقية. هذا قول. في هذا الصدد الشيخ الإسلام تيمية رحمه الله مع بعض المعاصرين كالشيخ ابن عثيمين رحمه الله يريان أن الوضوء ليس بلازم، مع فئة قليلة من أهل الحديث. ما سبب قولهم؟ قالوا إن الذين قالوا إن الطواف بالبيت صلاة استدلوا بحديث الطواف بالبيت صلاة، إلا أن الله أباح فيه الكلام، لكن هذا الحديث التحرير العلمي يقتضي أنه موقوف على ابن عباس، ليس من كلام النبي عليه الصلاة والسلام. قالوا والطائف يأكل ويشرب، إضافة إلى الكلام يأكل ويشرب ولا يتجه إلى القبلة. فهذه وجهة الفريق الآخر، الاحتياط، إن استطاعت أن توضأت فهو أحوط وأبعد عن الخلافات، وإن لم تستطع أتمت، إذ الحديث المحتج به في هذا الصدد مرسل موقوف. وقد يقول قائل: طيب كيف تصلي ركعتين؟ قل لا مانع من أن تكمل وبعد تتوضأ وتصلي ركعتين في أي مكان، فمكة كلها حرم، أو في أي مكان في الحرم، إن لم تستطع الصلاة خلف المقام، والله أعلم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل عام وحضرتك بخير يا شيخ، وجزاكم الله خيرا.